بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. جينا جينا اشهد يا إله العالمين، جينا جينا نلقي الحجة الفكر المتين، جينا جينا اسمعوا اسمعوا يا مسلمين، جينا جينا اسمعوا اسمعوا يا مسلمين. شقد نشرنا الأفكار التربوية بشروب الراب والبندرية، شقد نشرنا الأفكار التربوية بشروب الراب والبندرية. جينا جينا اسمعوا اسمعوا يا مسلمين، جينا جينا اسمعوا اسمعوا يا إلك، جينا جينا اسمعوا اسمعوا يا جينا جينا اسمعوا اسمعوا يا مسلمين. بالراب نعطي رسالة علم واخلاق، بالراب نرفض الطائفية والشقاق، بالراب معلمنا انتصر على الظلم وفاق، بالراب نعطي رسالة علم واخلاق، بالراب نرفض الطائفية والشقاق، بالراب معلمنا انتصر على الظلم وفاق. أستاذنا صاحب علم صاحب رسالة، ماشي بدرب النبي المصطفى وآله، أستاذنا صاحب علم صاحب رسالة، ماشي بدرب النبي المصطفى وآله. جينا جينا اسمعوا اسمعوا يا مسلمين، جينا جينا اسمعوا اسمعوا. بالشور بالشور ننهي كل منكر نأمر بمعروف، بالشور صلي الشباب وتدعي وتطوف، بالشور المهدي حاضر يأيد ويشوف، بالشور بالشور ننهي كل منكر نأمر بمعروف، بالشور صلي الشباب وتدعي وتطوف، بالشور المهدي حاضر يأيد ويشوف، بالشور المهدي حاضر يأيد ويشوف. مهدينا الأحرار كلها أنصاره، تفدي هاي الأرواح بس يطشاره، مهدي هاي الأنصار كلها أنصاره، تفدي هاي الأرواح بس يطشاره. جينا جينا اسمع اسمع يا مسلمين، جينا جينا اسمع اسمع يا بالبندرية. بالبندرية نغذي الشباب رسالة إصلاحية، بالبندرية نهتف تعال هنا نهج الحرية، بالبندرية واعي وأخلاق وعلم ووسطية، بالبندرية واعي وأخلاق وعلم ووسطية. دعوة للوسطية مدينا دينا، ويا هلا ويا حيال يلتحق بينا، دعوة للوسطية مدينا دينا، ويا هلا ويا حيال يلتحق بينا. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. جينا جينا اسمعوا اسمعوا يا مسلمين. اسمعوا اسمعوا يا مسلمين. جينا جينا اشهد يا اله العالمين، جينا جينا نلقى الحجة الفكر المتين، جينا جينا اسمعوا اسمعوا يا مسلمين، يا مسلمين. معلمنا صاحب فقه رائد بعلم الأصول، معلمنا فلسفته وأفكاره حير العقول، معلمنا كل المشاكل يعطي الحلول، معلمنا صاحب فقه رائد بعلم الأصول، معلمنا فلسفته وأفكاره حير عقول، معلم كل المشاكل يعطي الحلول، معلمنا ما له مثيل يلتنكرونه، معلمنا ما له مثيل يلتنكرونه، أصيل عراقي عربي يسمونه، معلمنا ما له مثيل يلتنكرونه، أصيل عراقي عربي يسمونه.